أهلا بحضرتك يا دكتور محمد، وأهلا بجميع العاملين بالإذاعة التعليمية، وكل سنة وحضراتكم طيبين. كل سنة وحضرتك طيب ومستمعينا بخير وصحة وعافية، واحنا في هذه الأيام المباركات اللي بنحتفل فيها بشهر ميلاد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النهاردة 11 ربيع الأول وليلة 12 من شهر ربيع الأول ميلاد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. خد بال حضرتك، يعني سيدنا النبي كان بيحتفل بيوم مولده الشريف، صلى إن الله عليه هو وسلم. كان بيصوم يوم كل يوم اتنين. يوم الاثنين، نعم. ولما سئل سيدنا النبي صلى الله لماذا عليه وسلم. تصوم يوم الاثنين، فقال ذلك يوم ولدت فيه. صلى الله عليه وسلم. وكان يحتفل طبعا فيه صلى الله عليه وسلم وعلمنا وربنا أمرنا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فضل الله ورحمته هو سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. أمرنا إن احنا نفرح ونسعد. وعادة جميلة قوي عند المصريين، يمكن احنا الشعب الوحيد اللي تلاقيه يحتفل بمولد النبي وحلوى مولد النبي. ودي ليها أصل كمان في السنة، إن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحب الحلوى. وعشان كده حضرتك، يعني إما بنقول إن الاحتفال بذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم فيه فوائد، إن إحنا بنفرح بيه، إن صلى إحنا الله عليه وسلم. بنظهر محبته، إن إحنا بندخل السرور على الأسرة، اللي إحنا بنشتغل وبنعمل بمقتضى القرآن والسنة. نعم، صلى الله عليه وسلم. وكذلك إن إحنا بنعمل بإجماع الأمة. وليه بنحتفل يا دكتور محمد نعم. بمولد النبي؟ لأن ده تعبير عن الفرح بولادة أشرف خلق الله، وبنشكر ربنا على أعظم نعمة أهداها البشرية. صلى الله عليه وسلم، يعني هو فعلا أفضل نعمة أهداها الله إلى البشرية كلها صلى الله عليه وسلم. ومن أسباب اللي احنا بنحتفل بيوم مولد سيدنا النبي إن احنا بنشكر النعمة، لأن نعم. ميلاده صلى الله عليه وسلم كان رحمة للعالمين، وله فضل كبير ربنا أوحى بيه للبشرية. عشان كده لازم نشكر نعمة ربنا علينا فيه. لازم نشكر، نقتدي بالشكر النبوي. النبي نفسه شكر يوم مولده بصيام يوم الاثنين، صلى الله عليه وقال وسلم. ذلك يوم ولدت فيه. لازم نستذكر بقى حياة النبي وأخلاقه وتعليمها للأجيال. ولازم برضو ناخد اتجاه آخر، إن إحنا لازم يبقى في مشروعية محبة النبي وتعظيم شعائر الله من خلال مجالس الذكر والمدح المباح وإطعام الطعام. صلى الله عليه وسلم. نعم، ويعني ويمكن نعلم ولادنا كده ان احنا حتى ما بناكل حلوى ده احتفالا بميلاد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ونقتضي باخلاقه. محتاجين قوي واحنا بنتكلم عن الاخلاق وعن السلوك، وحضرتك طبعا يعني تحدثت عن هذا كثيرا. الأصل كله موجود في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي القرآن الكريم، زي ما قال: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. لو عايزين نحقق نجاحات نقتدي بسنة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. لو عايزين نربي أولادنا تربية صحيحة نقتدي بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. لو عايزين يعني تكون العلاقة بين الزوجين علاقة حب وود ورحمة ننظر إلى سنة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وكيف كان يعامل زوجات أمهات المؤمنين رضي الله عنهن. والله يا دكتور محمد، يعني الاحتفال بذكرى المولد النبوي الشريف له أثر نفسي عميق، نعم. لأنه بيجمع بين البهجة والسكينة. لأن ده بيعزز الانتماء الروحي، ويقوي الروابط الاجتماعية والأسرية. ده بيجدد مشاعر المحبة والأمل بفضل استحضار قيم الرحمة والتسامح اللي جه بيها سيدنا النبي. صلى الله عليه وسلم. ولازم نبقى عارفين إن في آثار نفسية واجتماعية لاحتفالنا بذكرى المولد النبوي الشريف، لأنها بتعزز الدعم النفسي والانتماء. الشعور بالانتماء إن إحنا
بيكون في انتماء بان احنا من سلالة سيدنا النبي، من صلى الله عليه اهل وسلم. سيدنا النبي، صلى من الله عليه وسلم. اقتدائنا بسيدنا النبي. صلى ولازم الله نبقى عليه عارفين ان في امان روحي، ان احنا بنستحضر سيرة النبي، ده بيمنح النفوس طمأنينة. ولو انت اخدت بال حضرتك الفترة دي في الإذاعة والتلفزيون مركزين تماما في إن هي بتضفي على جو الفرحة والاحتفال، بإن طبعا. هي بترفع المعنويات، عشان رفع المعنويات دي ده فرح جماعي، لأنه بيقلل من مستويات التوتر والقلق اللي وبتتحقق السعادة في الاحتفال بسيدنا النبي والاقتداء به، ويعني كثرة الذكر والمدح في سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل دي مظاهر محتاجين بقى نطبق ده في أخلاقنا يا دكتور مجدي. إزاي كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيعامل أبنائه؟ نعامل ولادنا زيهم. كيف كان يعامل زوجاته؟ نعاملهم زيهم. كيف كان يعامل جيرانه؟ نتعامل معهم، وهكذا. يبقى احنا بننفذ سنة الرسول صلى الله عليه وسلم بالأفعال وليس بالأقوال. من أهم الآثار النفسية والاجتماعية يا دكتور محمد، إن لازم يبقى فيه صلة رحم، نعم. تبادل العائلات، الزيارات والاجتماع على مائدة في الاحتفال بذكرى ميلاد سيدنا النبي. لازم نوزع الحلوى والوجبات، لأن ده بيعزز مشاعر الكرم والتكافل. لازم ننشر المودة، إن إحنا لما بنخلق مظاهر البهجة العامة بتكون في بيئة إيجابية داعمة للعلاقات الإنسانية. إن إحنا بننشأ الأجيال ونغرس فيهم القيم. الفرح الإيجابي ده بيربط قلوب الأطفال بالمعاني الجميلة لحب النبي صلى الله عليه وسلم. وما بنقعد مع أولادنا نحكي لهم عن قصص سيدنا النبي زي ما حضرتك قلت، مع أبنائه، مع زوجاته، مع الصحابة. النهاردة لازم نرسخ مكارم الأخلاق والرحمة في نفوس الأطفال منذ الصغر. واحنا ككبار نقتضي بيه في اخلاقنا، لان احنا اصبحنا يا دكتور يعني في عصر التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا بنرى اشياء كثيره مخالفه للقيم والمبادئ ودخيله حتى على مجتمعنا بتأباها الاديان كلها وليس الاسلام. اما حد بخواصه او اشياء او الفاظ او فيديوهات او مقاطع ريلز، يعني اشياء تنافي حتى الاخلاق والاخلاقيات اللي تربينا عليها يا دكتور مجدي. والله يا دكتور محمد، احنا بنناشد وبندعو ربنا ان الناس تقتدي بالسيرة الذاتية والسيرة العطرة لسيدنا النبي. النهاردة حضرتك بنشوف لو قسنا بمقاييس مسلم بها الأخلاقيات والقيم والمبادئ، جيل الستينات والخمسينات هم دول الأصل في الأخلاق وما قبله. النهارده حضرتك دخلنا بعد كده النسب بتقل لغاية ما بقت صفر أخلاقيات، صفر قيم ومبادئ. وانت حضرتك بنشوف وبنطلع على السوشيال ميديا وعلى المشاكل اللي بنشوفها، قد ايه المشاهد اللي بنشوفها في الاخلاقيات المتدنيه من البعض، وليس الكل الا من رحم ربه. لان النهارده حضرتك هم بياخدوا الشيء السيء وبيقلدوه، حتى الملابس، حتى الناس اللي هي عفوا اللي بتطلع فوق المسارح وتغني باسلوب ما يليقش بينا، ما يتوافقش مع قيمنا، ما يتوافقش مع المجتمع الشرقي اللي احنا اتربينا عليه بقيمه واخلاقياته ومبادئه. يمكن قبل ما نعرف حتى حلال وحرام كنا بنعرف كلمة عيب. هل عيب دي يعني خلاص بقى توفت ونقول الله يرحمها، ولا ايه اللي حصل يا دكتور مجدي؟ هي انتهت كلمة عيب من جيل التسعينات والألفينات. النهاردة الأجيال دي ما بتعرفش كلمة أبيه.
اللي احنا بنقول لاخونا الكبير يا ابيه او اختي الكبيره بقول لها يا ابله. النهارده بينادوا ابائهم وامهاتهم باسمائهم عشان ما يبقاش باين ان ماما وبابا كبار في السن وخلفوا. لا، لازم نبتعد كل البعد عما يسيء الى اخلاقيات. خد بالك يا دكتور، النهارده لو ارتديت لبس انيق هيقولوا ان انت بتتباهى، ولو ارتديت ملابس بسيطه هيقولوا انت فقير، ولو ازداد وزنك هيقولوا ان انت بتاكل كتير، ولو كنت نحيف هيقولوا ان انت مريض، ولو كنت غني هيقولوا ان انت متكبر، ولو تعاني في حياتك هيقولوا ان انت كسول. مهما فعلت هتلاقي الناس دايما اللي هو بيقولوه عنك في كل المواقف. عشان كده لازم نعيش لنفسنا، ما خليش حد يسرق سلامنا الداخلي بأقوال أو بإشارة لأفعالنا. يبقى إذن إرضاء الناس ضرب من ضروب المستحيل يا دكتور مجدي. بالتأكيد. وحضرتك احنا كل ما بنكبر بنفهم ان الصحة اهم من المال، ان الاخلاق اهم من الجمال، طبعا ان الكرامة اهم من حب بلا احترام، ان العيلة اهم من الرفاق، ان العزلة اهون من النفاق. وكل ما هنكبر يا دكتور محمد هندرك ان لنفسنا علينا حق. طبعا، ومحتاجين الوقفة مع النفس. احيانا بتبقى فترة مرضية في حياة الانسان بتخليه يقف وقفة مع النفس، وهو جالس وحيد كده يتذكر الايام الخوالي وما بقي من الايام، ويعيد حساباته ويرتب اوراقه من جديد. المهم ان نستفيد من كل محنة، لان دائما نرضى ان مع كل محنة منحة من الله سبحانه وتعالى. وعشان كده دايما انا ماشي بمبدأ ان انا كنت باخد من ابويا نصيحة وبفهم بيها دنياي، وكنت باخد من امي الله يرحمها دعوة عشان اقهر بيها بلوايا، وباخد من وقتي سجدة عشان اشكر بيها مولاي. ما تستهنش يا دكتور محمد بأي خطوة انت بتخطوها مهما كانت صغيرة، لان الشجرة كانت مجرد بذرة وفي يوم من الايام بقت شجرة بتطرح دايما الخير لينا. الجذور الثابتة في حياتنا يا دكتور محمد هي رضا الله وبر الوالدين. فمن احسن غرس البدايات قطف اجمل النهايات. النهارده حضرتك بتقول حكم جميله يا دكتور مجدي، والله تكتب بماء الذهب والله. ربنا يخليك، ده من ذوقك والله. يعني جبر الخواطر ده اللي اتعلمناه كمان من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، ان احنا نجبر خاطر الضعيف، ان المحتاج الينا دايما نحاول نجبر خاطره، وده برضو تأسيا باخلاق سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. والله يا دكتور محمد يعني كان بيشتكي لي بعض الفاضلات من تعاملات ازواجهم معاهم ان هم ما بيبصوش لسعادتهم، وكنت بقول لهم يعني النهارده لازم يكون في وقفه، ما نزعلش من الاب او الزوج ان هو ما بيخرجناش، لان النهارده اقل خروجه بتكلفه، لان النهارده لازم نبقى عارفين ان احنا بنضحي وبنتجاوز الآلام عشان النهارده نطلع جيل وننشئ جيل صحيح. الزوج دايما تصرفاته هي اللي بتدفع الزوجة لإهمال أنوثتها، إما بيتجاهل مشاعرها، إما بينتقد مظهرها، إما بيقارنها بغيرها، وإما يقلل من قيمتها أو يسخر منها، إما بيعبرش عن إعجابه بها أبدا حتى مهما عمل، إما بيهمل حاجتها العاطفية، إما بيخليها تشعر إنها
غير مرغوبة في وجودها في البيت، اما بيطفئ انوثتها ان هو يقعد دايما يصرخ ويزعق ويشتم. يعني انا مش شايف اللي هي تكون خادمة. اما احنا بالظبط. بنقول استوصوا، ده سيدنا النبي اللي قال صلى الله استوصوا عليه وسلم. بالنساء خيرا ورفقا بالقوارير. صلى الله عليه وسلم. والقرآن الكريم يا دكتور محمد أنزل سورة النساء تكريما للنساء. ده حتى يقولوا سورة النساء الكبرى وسورة النساء الصغرى اللي هي سورة الطلاق. المجادلة. واخد بالك. واستماع سيدنا النبي لهذه المرأة خولة بنت ثعلبة رضي الله عنها اللي انزلت باسمها سورة المجادلة او المجادلة، اللي هي قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. يعني دي من الاخلاق اللي احنا نتمنى ان نقتدي بيها واحنا بنحتفي بذكرى ميلاد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور مجدي ومستمعينا بخير، ودايما بنستمتع بالحوار الممتع البناء مع حضرتك، ونلقاك دائما على خير. شكرا جزيلا. كل سنة وحضرتك طيب، وجميع مستمعي الإذاعة التعليمية وراديو إيجيو وكل العاملين مع حضرتك يا دكتور محمد، كل سنة وهم طيبين. وحضرتك طيب يا دكتور، شكرا جزيلا. شكرا.